همسة، هنا، مش عايزين تردوا؟ نعم. تعملوا ايه؟ بنلعب. مش بابا كان قايل لكم انا هتلعبوا بالفوانيس بتاع السنة اللي فاتت؟ ها؟ طيب اقول لكم على حاجة جميلة. هموسة، بابا عامل لكم مفاجأة، جاب لكم فوانيس جديدة. طب وفينها؟ تاخدي انهي؟ اللي الاحمر لهنا والفوشيا لهموسة. صوت اطفال اكيد. ايه همسة وهنا بالفوانيس. ايه رايك يا سوسي؟ احسن من بتاع السنة اللي فاتت؟ ايه ده، هو جواه عروسة؟ وريني كده. بص بتاعتي لونها احمر، بتاعت همسة لونها قمر بامبا، يا وانا قمر. بتاعتي لونها ذهبي. وريني كده العروسة الجميلة دي. ايه الفوانيس الجميلة دي؟ فرحانين يا همسة؟ قوي العروسة بتاعتك لونها ايه يا هنونة؟ ذهبي. دهب. وعروسة هموسة؟ بينك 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 بينك. طب وريلي الأصوات كده. الله بتنور. بصي بتاعتي يا ماما، بصي بتاعتي اصفر. الله يا سوسي. الله فرحانة يا هموسة بيها؟ قوي قوي قوي. قولوا شكرا يا بابي. شكرا يا بابي. ايه رأيك يا هموسة؟ شكرا يا بابي. شكرا يا بابي. ورينا مكتوب عليهم ايه من بره. وحوي رمضان كريم. بتاع رمضان كريم اسمه الله. وريني هما جنب بعض شكلهم ايه. وريني يا هموسة هما جنب بعض وانتي ماسكاهم كده. الله انتي لفة على العروسة. هموسة عايزة تمسك الاتنين. فرحانة يا هموسة؟ قولوا كل سنة وانتوا طيبين يا اصحابي. كنت سنة وانت طيبة. كل سنة وانتوا طيبين. بصوا عيد رمضان. كل سنة وانتم طيبين. طبعا كل اللي دلوقتي عنده رمضان يعني اكتب لنا في التعليقات ان عنده رمضان. هتوحشونا قوي. اللي عنده فانوس، اللي عنده فانوس اللي عنده جديد باللون بتاعي او باللون بتاع همسة يقول لنا في الكومنتات. اللي لون فانوس وفوشيا يقول لهموسة ان هو لون فوشيا يبقى لونه زي لون هموسة، واللي لونه احمر يبقى لونه زي فانوس هنونة. ماشي؟ يا لهوي هموسة هتخربه. انتي بتبوسي العروسة؟ كل سنة وانتوا طيبين. يا اختي كاميلة يا ناس. واللي مش هعمل يعمل لايك ويشترك في القناة ويدوس على الزرار الأحمر ده وجنبيه الجرس ويعمل ويفعل الجرس. باي.